نمروا اللحظه لعند الضيفه ديالنا لاله ناعمه حجي اللي غادي تقدم لنا لا ديفاكات. السلام عليكم، سميتي نعيمه حجي، انا جو سوي كوافوز في مراكش وعندي ان صالون دو كوافور، وجيت اليوم باش نهضر لكم على لي شوفو بوكلي. انا تنسمي هذا الشعر شعكوكه. راه عندنا بزاف ديال شعكوكات في المغرب وكل واحد عنده الزين ديالو. اسمحوا لي على العربيه ديالي شويه مخربقه، مي شوي ديزولي جو نبارل با تري بيان. المهم غادي نحاول نهضر لكم بالعربيه ونشرح لكم كيفاش ديروا باش كومون دي اكسبتي باش تقبلوا الشعر بوكلي وتحاولوا تعاونوا بناتكم و vos sœurs, votre famille à aimer les cheveux bouclés et pour accepter les cheveux bouclés en gros, d'accord? Donc d'abord اليوم غادي ندير l'hydratation ديال les cheveux، غادي نوريكم كيفاش ندير la structure ديال les cheveux، restructurer la boucle. غنقطع شويه باسكو la coupe ديال les cheveux bouclés ماشي بحال la coupe ديال les cheveux عاديين، d'accord؟ و جيسبر ان شاء الله نتمنى ابري هاد ليكسبليكاسيون غادي تخليو لي شوفو بوكلي ديالكم وغادي ديروا لا ترانزيسيون وما بقاش غديروا لو ليساج في لي شوفو زوينين بحال هكا. Donc je vais commencer par l'hydratation. Donc je vais mouiller les cheveux. غادي نفزك الشعر، غادي نمشطهم، ندير ان برودوي هيدراتون ونقطع لي بوينت، ندير لا ديفاكوت سميتها لا ديفاكوت. هذيك لا كوب سبيسيال شوفو بوكلي سميتها لا ديفاكوت. دونك غندير اجوردي ان ديفاكوت، ندير لا ستركتور ديال لي بوكل مع لو برودوي ديالو وغادي نشوفوا ونوريكم لا ديفيرونس. دونك غادي نجي pour distribuer le volume. Donc d'abord le volume كينغال لتحت وهي عندها un petit visage وخصنا نعاودو en fait distribuer le volume باش ما يبقاش le volume غير هنا، d'accord? Donc on va couper، غادي نحيدو les pointes، نديرو un dégradé d'une cascade de boucles et غادي نديرو une structure en séchant les cheveux. J'ai un petit détail à dire. الشعر بوكلي، الشعر فريزي، شعكوكات ما تيتمشطوش ناشف، تيتمشط ديما فازك وبلي برودوي فوق منه. الا بديتي تنشط الشعر بوكلي بحال هكا في الشعر ناشف غادي تهرس ولا بوكل غادي ترخى، ما غاديش تبقى اوندولي و ريستركتوري. دونك دابا غادي ناخذ ان برودوي هيدراتون، هذا بحال ان ليفين، ان ماسك هيدراتون غادي نديرو في الشعر ونديرو لي سيباراسيون شويه بشويه باش نحلو لي شوفو. الشعر الا تنمشط الشعر ما تنبداش من لي غاسين، تنجي من التحت لي بوينت، تنشدو لو شوفو وتنطلعو شويه بشويه باش ما نضروش بناتنا ولي كليونت ديالنا وباش الشعر ما يبقاش يتجبد من هنا حتى لتحت. دونك شويه بشويه. دابا لي شوفو voilà تيتمشطو دغيا facilement. Donc نطلع شويه بشويه et je démêle. ونشوفوا quand les cheveux ils sont hydratés وفيهم le produit تيتجمع tout de suite. هذا ça s'appelle le froissement, le scrunching. On scrunch le cheveu. نفزقو مزيان. الا ما فازكش مزيان تيضر، ça fait mal ياك، ça tire au niveau de la racine والشعر تيتقرض وما بغيناش نقرضوا الشعر. لو بلوز امبورطون سي يكون هيدراتي هو بلي برودوي ناتوريل في الدار، ضروري لي برودوي ناتوريل، لو بور دو كاريتي، l'huile de coco، لو بور دو مانغ، l'huile de macadamia. تنديروا لي سوان ديما في الدار باش الشعر ما يبقاش ناشف. الشعر بوكلي وفريزي وكريبو سي لي شوفو لي بلو سيك، هما لي فريمون لي بلو سيك وخصهم vraiment des produits hydratants. Tout ce qui est poudre ayurvédique, كاينين les poudres indiennes بحال الحنة، mais كاين les poudres indiennes، كاين plusieurs poudres زوينين les cheveux qui sont fins mais pas pour les cheveux bouclés. إلا تنديروا هذاك les poudres الحنة و les poudres indiennes في les cheveux bouclés تيزيدوا ينشفوا، تيقويو d'accord، mais تيزيدوا ينشفوا و la boucle تتحل. Donc là je pense que on va terminer. غنكملوا نحلوا لي بوكل ونمشطوا الشعر باش نبدا لا تكوب لا ديفاكات ان شاء الله. كاينين بزاف ديال لي شوفو بوكلي، كاين لي شوفو لا بوكل سيري، كاين لا بوكل كبيره، كاين لي شوفو تري فريزي. دونك كل شعر
خاصو لا ديفا كوت ديالو كل شوفو بوكلي غادي يخصو لا ديفا كوت ديالو هنا en l'occurrence عندها les cheveux qui sont هما شعرها ils sont lisses mais bouclés كاين crépus ou bouclés كاين ondulé كاين lisse ou ondulé كاين frisé ou ondulé d'accord هنا عندنا une base lisse parce que quand on tire الا تنجبد الشعر بحال هكا تيبان lisse دونك غادي خصنا نخفوا هذا الشعر باش لا كوب ولي بوكل يطلعوا مزيان وبغيت نقول لكم s'il vous plaît les marocaines راه الشعر بوكلي راه زوين راه احسن من لي شفو بوكلي بحال هاد السيده الا مشات لابلاج الا مشات لابيسين غادي تخرج من الماء وغادي تكون déjà coiffé. Les personnes qui, parce que Anna, ça y est, dirt la bêtise ديال هذاك le lissage. Donc, les personnes qui ont l'habitude de faire le brushing ou le lissage, ضروري نديرو brushing ديما, ضروري نديرو les soins, ضروري نمشطو, ضروري نديرو attention l'humidité. هاد السيدة هي غادي نديروها لا كوب وكاين الشتا, كاين لا بيسين, كاين البحر, كاين اي اللي كان اي ميتو اللي غادي تكون شعرها غادي يكون مزيان وغادي تكون كوافي كوريكتومون. دونك خصنا اكسبتي لا ناتور ديال شعرنا وهضروا مع بناتكم وماشي باسكو لا بروفيسور ديالتها قالت لها راه شعرك لي ترو فريزي خايب ولا لي كوبين عندهم لي شوفو غاد هي خاص ضروري تكون عندها لي شوفو غاد وهادشي اللي تنشوفوا في لي كونت لي ميديا سوسيو تنشوفوا ديما الشعر مقاد مزيان راه لا بلوبار سي دي شوفو سي دي بيروك ou là c'est des extensions. أنا الأولانية تنديروا les perruques, تنديروا les extensions, تنديروا كل شيء. Donc غاد باش نوريكم tout est possible, tout. Alors, pour expliquer la diva cut, c'est très compliqué. Je ne peux pas expliquer une diva cut ralf le 5 minutes ou la 10 minutes. Diva cut, ça s'étudie. La diva cut ramaché à coupe. Khaskom vraiment les coiffeurs comme tu vois les vidéos, les formations ديالها ماشي اجي ودير la coupe ديال les cheveux lisses les cheveux bouclés. Il a دابا دابا une coupe pour cheveux bouclés pour cheveux lisses شعرها غادي يبقى هابط للفوق وغادي يكون فولومينو لتحت. دونك غادي دير بحال une pyramide. دونك دابا انا غادي ندير ليها لا ديفا كات دونك جو في ديستريبيوي هذا لو فولوم غادي نشف ليها شعرها ولا ديفا كات تتقاد sur les cheveux secs. باش نشوف فين غادي تمشي هاد لا بوكل فين غادي يمشي هاد لو فولوم دونك تنقادها سور لي شوفو سيك داكور دونك دابا تنقطعها غادي نشفها وديك الساعه ندير لا فينيسيون ان شاء الله دونك دابا درنا لا ديفا كات غادي نديرو دابا لا ستركتور ديال لا بوكل دونك ديريير si tu peux tourner juste un petit peu ta tête derrière الشعر درنا لا ديفا كات ما نقصتش بزاف لا لونغور الا تشوفوا الشعر باقي طويل غير لو ديغرادي اللي درت ليها لا ديفا كات اللي خلى الشعر يطلع واحد شويه حنت لا بوكل الي ريستركتوري داكور دونك اللور il a pas besoin d'aide ما احتاجش ندير لا ستركتوراسيون بصباعي دونك غادي نوريكم سي دوفون تيكون ديما بحال هكا حنت دوفون تنمشطو وتنجبدو بزاف ولا بوكل ما بقاش تتكون بوكلي تتكون مرخيه بزاف دونك تناخدو اون ميش بحال هكا ناخدو من لا بوينت من هكا ونخلي الشعر يتلوى اوتور دو مي دوا نطلعو حتى الفوق نطلقو ولا بوكل تترجع بوحدها ونعاونها واحد شويه بالسكرانش بلو فروساج نعاود نوريكم بلوس غادي تاخذوا دي ماشين بلوس غيجي الريزولتا زوين مي تيشد الوقت واحد شويه في الاول مي غادي تولفوا ابخي ما بقاش غادي ديروا لي بوكل بلا ديروا هذاك لي فينيسيون او موان من القدام دونك دابا كملنا لا ديفينيسيون ديال لي بوكل بالصباعي غادي نشفوا الشعر بلو ديفوزور غادي ناخذوا ان سي شوفو غادي نديرو فيتاس موين و شالور موين اوسي ما تكونش فريمون تري سخونه باسكو الا كانت سخونه لا بوكل غادي ترخى دونك ما بغيناش ترخى بغينا غير تنشف في لا فورم ديالها داكوغ غادي نديرو لا تيت اون افون جو سكو نحركو واحد شويه الشعر نعاود نسكرانشي جو فخواس نجمعو لي بوكل واحد شويه هكا
وناخذوا الوقت مزيان باش نشفوا الشعر. دونك خصنا نشفوا لي راسين هو الاولين وعاد ابري لي لونغور. دونك لي راسين بحال هكا. دونك تنديرو افات اون يفا تري دوسمون شويه بشويه باسكو لا تنمشيو بالزربه الشعر تيتشنتف تينشف دغيا وتيتشنتف. دونك يفو الي فريمون تري دوسمون باش ينشف في هاد لا فورم اللي عطيناه. داكوغ. إلا نشفنا لي راسين كاملين غادي نجيو لي لونغور نديرهم في لو ديفوزور كامل نطلعوا ونبقاو هكا. داكوغ. فيو كو لو سيش شوفو هو ما سخونش الشعر يريسكوغي ما غاديش يتحرق والكوير شوفلو ما غاديش تجيها لا شالور بزاف. دونك ما كاين حتى مشكل. نعاونوا لي راسين شويه يطلعوا باش نشوفوا باش يكون لو فوليوم. بلوس غادي يطلعوا لي راسين بلوس لو فوليوم غادي يجي وغادي يكون كثير. صافي سالينا لو سيشاج وها هو لو ريزولتا بعد لا ديفا كوت والهيدراتاسيون ديال لي بوكل. دونك اون ا غاردي هذيك لا لونغور ديال لي بوكل ديال لي شوفو درنا هذيك لا ديفا كوت باش نديروا لو فوليوم كامل وما يكونش غير لو فوليوم غير لتحت يكون كاريمون اون او و اون ديغرادي. دونك فوالا الشعر باقي هيدراتي باقي ما بقاش ناشف كي كان في الاول و لو فيزاج ديال ما كليونت باين. دونك فوالا.